رب العالمين. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام. الحمد لله الذي أعطانا أسماعا وأبصارا وعقولا وأفئدة وأيديا وأرجل ونعما كثيرة متتابعة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه سلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالمسلمون في فرنسا جزء من هذا البلد، ولذلك لا بد أن يكون لهم أثرهم، ولا بد أن يكون لهم تواصلهم مع مجتمعاتهم، ولا بد أن يكونوا ممن يؤثر في المجتمع ويتفاعل معه. وذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم هو قدوتنا، وهو الذي نسير على هديه. لما وجد في مجتمعه الأول في مكة لم ينزوي على نفسه، بل كان يتواصل مع الناس، فكان صلى الله عليه وسلم يدعو إلى الله، وكان صلى الله عليه وسلم يتعاون على الخير حتى مع غير المسلمين، وكان صلى الله عليه وسلم يعرض نفسه على القبائل. هذه البلاد يعيش الناس فيها حياة فيها مشاكل شتى في أمورهم النفسية، من جهة الاضطراب والجزع والتخوف إلى غير ذلك. لدينا علاج ناجح لهذه المشاكل. ألا نتقرب إلى الله بعرض هذا العلاج على أولئك المرضى؟ في هذه المجتمعات هناك مشاكل أسرية، مشاكل اجتماعية، مشاكل اقتصادية إلى غير ذلك من أنواع المشاكل. عندنا في شريعتنا شريعة رب العالمين التي بعث بها نبيه محمد صلى الله عليه وسلم علاج ناجح في هذه المشاكل. ولذلك علينا أن نتفاعل مع مجتمعاتنا بحل هذه المشاكل بما لدينا من علاج ناجح وارد في كتاب الله عز وجل وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. وهناك صفات يتصف بها المسلم الذي يعيش في فرنسا أو يعيش في غيرها، ينبغي بنا أن نتذاكرها وأن نعرف هذه الصفات حتى نكون ممن اتصف بها. المؤمن مخلص لله عز وجل، موحد، يحرص على أن تكون أعماله كلها لله، ليس الصلاة فقط، وليس وجوده في المسجد فقط، بل حياته كلها لله. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول مسلم. وبالتالي ينبغي بنا أن نتعرف كيف نقلب حياتنا لتكون كلها طاعة لله. وهذا أمر سهل يسير ويجعلك تتفاعل مع الناس ويسرب قلوب الخلق إليك ويجعلك تؤثر فيهم من حيث يشعرون من حيث لا يشعرون. أليست القلوب بيد الله جل وعلا؟ أليس الله جل وعلا هو الذي يجعل المحبة في قلوب الخلق لمن شاء؟ ألا نسمع قول الله عز وجل
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا، محبة من الله ومحبة في قلوب الخلق. انظر لقصة موسى عليه السلام، تلقيه أمه في اليم، يأخذه عدو. يقول الله تعالى: ولتصنع وألقيت عليك إيش؟ محبة. واسمع لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله إذا أحب عبدا نادى جبريل فيقول: إني أحب فلانا فأحبه، فينادي جبريل في أهل السماء: إن الله يحب فلانا فأحبه، ثم يوضع له القبول في الأرض. القبول فين؟ في الأرض. من المسلمين فقط؟ لا، حتى من المسلمين. قد لا يدين بدينه لكنه يقدرك. أكبر ما يصيب المسلمين في فرنسا هو من عند أنفسهم، ما يلاحقون به وما يعاملون به من معاملة قد تكون غير مقبولة، هذا ناتج من عند أنفسهم. كيف؟ تصرف الخلق كله بأمر الله جل وعلا، والله جل وعلا وعد المؤمنين العاملين للعمل الصالح السائرين على طريق الشريعة أن ييسر لهم أمورهم، وأن يضع لهم المخارج والفرج في كل ما يريدونه. وعد من؟ رب العزة والجلال: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. إذن قد يكون على المسلمين نوع من أنواع اضطهاد أو مضايقة، فليعودوا إلى أنفسهم ليصلحوا أنفسهم أولا، ليجعل الله جل وعلا لهم من أمرهم يسرا. وإن وجد في حياة المسلم شيء من المضايقة في أول الأمر، لكنه إذا فزع إلى الله واستعان بالصبر والصلاة انقلبت الأحوال له. وشاهد هذا على مدار التاريخ العديد من الوقائع في حياة الأمة. الأمر الآخر الذي أو من أهم ما يكون مما يدخل في هذا التخلق بالأخلاق الشرعية الإسلامية. إذا نظر الإنسان إلى سيرة النبي صلى الله عليه وسلم ماذا كان يفعل؟ يؤذى فيصبر ويحتسب لله فيورثه الله العاقبة الحميدة، بل يتعرض للصنوف من المكر والخديعة والخيانة، فيقابل ذلك كله الصبر والاحتساب وفعل الأسباب المؤدية إلى التخلص من مثل هذا المكر، فينصره الله جل وعلا. أورد بعض النماذج. يقول الله عز وجل: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. إيش التوجيه؟ فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. إذن هذه الوسيلة الشرعية لرد مكر الماكرين. وانظر الآية الأخرى أصرح منها: ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. وشاهد هذا في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. يخرج النبي صلى الله عليه وسلم معه زوجة عائشة رضي الله عنها، يقابله اليهود. أين؟ في المدينة. الدولة لمن؟ للمسلمين. قائد المسلمين من؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقابله اليهود ويقولون السام عليكم، يعني الموت. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم وعليكم. كانت عائشة بجواره، قالت بل عليكم الغضب واللعنة والسام، بقوة صوت عالي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما لنا يا عائشة؟ قالت ألم تسمع ما قالوا؟ لقد قالوا السام عليكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم ألم تسمعي ما قلت؟ قلت وعليكم. فيستجاب لنا ولا يستجاب لنا. ما كان الرفق في شيء إلا زانه ولا نزع الرفق من شيء إلا شانه. إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله ويعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف وما لا يعطي على ما سواه. صور لو أخوك ابن أمك وأبيك يقول جعلك الموت ماذا ستفعل؟ يقول تخاصم وتقاتل فانظر إلى خلق المصطفى صلى الله عليه وسلم وأورثه الله عاقبة حميدة. لا يعني هذا أننا لا نطالب بما يحقق مصالح المسلمين في هذه البلاد، لا، نحتسب الأجر ونسعى ونبذل الأسباب ونحاول أن نغير أي مضايقة أو اضطهاد على المسلمين بكل وسيلة نتمكن منها ما لم تكن وسيلة محرمة. لعل الله جل وعلا يصلح الحال ويغير الأمور. ومن أعظم ذلك التضرع بين يدي رب العزة والجلال أن يهيئ الأمور وأن ييسرها، فإن دعاء الله سلاح عظيم. والله جل وعلا قد أخبر أنه يجيب دعاء الداعين متى دعوه. قال تعالى وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. إذا دعوت فلا يكن دعاؤك مقتصرا على نفسك، ادع للمسلمين عامة، ادع أن يهيئ الله من أمور المسلمين ما تصلح به أحوالهم وتستقيم به أمورهم ويكفيهم الله شر من أراد بهم شرا. ومن ذلك الإكثار من ذكر الله عز وجل. نعم، الإكثار من ذكر الله، فإن المؤمنين يتصفون بهذه الصفات، لا يذكرون الله فقط بل يكثرون من ذكر الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. يقول سبحانه والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. ويقول سبحانه فاذكروني أذكركم. إذا ذكرت الله ذكرك الله
فكفاك الله شر كل ذي شر. ولذلك علينا بالإكثار من ذكر الله. الشياطين تفر من ذكر الله، لذلك إذا أذن المؤذن أدبر الشيطان وله ضراط كما في الحديث، يفر من ذكر الله. إذا فرت الشياطين منك لكونك تذكر الله كفاك الله شر أعدائك. فإن الشياطين تؤزهم أزا كما في الآية. ولذلك إذا أكثرت من ذكر الله خنست الشياطين وعجزت عنك، ولم تتمكن من تسليط أوليائها وأتباعها من الإنس عليك. ولا يخاف الإنسان من شيء من المخلوقات، بل ينبغي أن يكون خوفه كله من الله. الرئيس والمرؤوس، الوزير والموظف، العسكري والمدني، كلهم يتصرف فيهم رب العزة والجلال. يمكن أحد منهم يخرج عن قدر الله؟ في أحد منهم ممكن يخرج؟ إذا كيف تخاف منهم؟ تخاف من الله. إذا خفت من الله وقاك الله كل شر. الخائف من البشر قلبه مرتعد، تجده خائفا وجدا مضطربا. والذي لا يخاف إلا الله فإنه ساكن القلب مطمئن البال، يقيه الله من الشرور ما لا يحسب له. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. هذه صفة المؤمنين. من اتحد عنده مصدر الخوف أمن، ومن تعدد هلك واضطرب. واضح هذا ولا نجيب مثال يوضحه؟ الأيام هذه في فرنسا برد. لو قدر أنك في غرفة فيها شقوق، هنا شق وهنا شق وهنا شق وهنا شق وهنا شق، حينئذ سيدخل البرد من كل مكان. إن سددت هذا المكان باقي أمكنة كثيرة، كلما سددت مكانا انفتح عليك المكان الأول، فبالتالي أنت في عمل دائب، ومع ذلك لن تحصل على الدفء الذي تؤمل فيه. لكن الآخر عنده غرفة فيها شق واحد لكن كبير، والبقية الغرفة ليس فيها شقوق، فقام بإغلاق ذلك الشق وانتبه عينه على هذا الشق فقط. أيهما أكثر هدوء بال، الأول أو الثاني؟ الأول ما عنده إلا شقوق صغيرة، والثاني عنده شق كبير، يقول لكنه واحد، فهو يلاحظ وهو يراقب. والآخر شقوق كثيرة تتعبه، متى سد واحدا انبثق عليه الثاني. هذا مثل ذلك الذي يخاف الله، ومثل ذلك الذي يخاف المخلوق. من خاف من الله وقاه الله كل أمر مخوف. ومما يتعلق بصفات المسلم أن يكون حريصا على الصبر، يصبر على ما جاء ويعلم أن العاقبة له. حصول أذى يصبر، ما أحد سلم. أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل.
ومن صفات المؤمن أنه يقابل العفو، يقابل الإساءة بالعفو والإحسان. سبحان الله. يقول ابن مسعود رضي الله عنه: كأني بالنبي صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء ضربه قومه حتى أدموه فهو يقول: اللهم اغفر لقومي، فهو يمسح الدم عن وجهه ويقول: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. من الذي يتصف منكم بهذه الصفة؟ قالوا: يا رسول الله، إن قريشا فعلت وفعلت وفعلت، فادعوا الله عليه. قال: إني لم أبعث عاما، اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. وجاء الطفيل بن عمرو أخذ مدة يدعو قومه بني دوس، قال: يا رسول الله، ادعوا على دوس. فصرف النبي صلى الله عليه وسلم وجهه إلى القبلة. توقع الصحابة دعاء شديدا فمسك رؤوسهم: ايش تدعوك؟ فقال: اللهم اهد قوسا وأت بهم، اللهم اهد دوسا وأت بهم. رجع الطفيل إلى قومه لفسنه مدة طويلة وهو يدعوهم إلى الله. فلما دخل على قومه قالت زوجته، دخلت على زوجته وكلمته، قال: لا أكلمك حتى تسلموا. دخل عليه قرابته قال: لا أحدثكم حتى تسلموا. فأسلموا في ليلة واحدة. الله أكبر. القلوب بين يدي رب العزة والجلال. يقول القائل منا: أخي لم يسلم، أبي لم يسلم، أمي لم تسلم. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. عليك وظيفة: تعامل حسن، قول طيب، شرح للإسلام وبيان لحقيقته وتعريف بسماحته. هذه وظيفتك. إن عليك إلا البلاغ، أديت المهمة والباقي على رب العزة والجلال. ولذلك أيضا من صفات المسلم التوكل على الله بتفويض الأمور إليه سبحانه وتعالى، سواء فيما يتعلق بأمر الدعوة إلى الله أو بأمر الأرزاق أو بأمر صلاح الولد أو بغير ذلك مما ترغبه النفوس. أنت تبذل السبب ثم تفوض الأمور على الله. كم من واحد عمل أعمالا كثيرة في الاكتساب فلم يحصل على شيء، وإنما حصل على الخسائر. تسمعون بأخبار الناس في هذا. وكم من إنسان يعمل أعمالا قليلة ويكسب أموالا كثيرة. والذين يكسبون المال يتفاوتون، واحد يكسب مالا قليلا لكن الله يبارك له فيه فيقضي به حوائجه، والآخر يكسب أموالا كثيرة لكنها تضيع هباء منثورا. واضح هذا عندكم ولا آتي بأمثلة في حياتكم تشاهدونها؟ ما أجيب أمثلة؟ طيب، مثال: دكانان متجاوران، أحدهما سباك والآخر صاحب عقارات. السباك من الساعة 7 وهو قد فتح محله ولا يغلق إلا 7 مساء، وتعب وعجز ولم يحصل إلا أموالا قليلة. والذي بجواره رأي مكتب عقار، افتتح الساعة 11 ويغلق الساعة 3.
يأتي في ذلك اليوم 3 صفقات، الصفقة الواحدة تساوي أجرة تجارة لمدة شهر كامل. هذا مقابل حياة الناس. يكتسب المال الكثير ثم يذهب في آخر النهار إلى صالات القمار فتضيع أمواله هباء منثورا. هكذا أيضا فيما يتعلق بجهدك سواء في دعوتك إلى الله، لابد إذا أردت النتائج الحميدة أن تفوض الأمر على الله، تبذل السبب وتتوكل على الله، وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لو أنكم تتوكلون على الله حق التوكل لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. خماصا بطونها ليس فيها شيء، وتروح بطانا مدود بطونها مليئة. ولا يعني هذا أن الإنسان يكون بطانا لا يبذل الأسباب، لا بد من بذل السبب. النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء الرجل الذي يسأل قال: لن يحتطب أحدكم فيأتي بحزمة حطب فيبيعها خير من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. لماذا؟ هذا اكتساب مأمور به في الشرع. ولذلك كان في أول الإسلام صلاة الليل واجبة، خفف بأسباب منها الرحلة في الاكتساب. متى اكتسب الإنسان ناويا للتقرب لله كان مأجورا مثابا. عبادة من العبادات بالنية الصالحة. من أكبر ما يعين المسلمين في فرنسا على أداء مهمتهم وأعمالهم أن يتعاونوا فيما بينهم وأن يكونوا لحمة واحدة. قال فلان يا أخي مذنب، طيب المذنب من باب التعاون معه أن تنصحه وتكرر عليه النصيحة. أما إذا قوطع فإنه سيستمر في غيه بل يزيد. وانظر إلى حديث الرجل الذي كان يؤتى به لكونه يشرب الخمر فيجلده النبي صلى الله عليه وسلم، فقال أحد الصحابة: لعنه الله، ما أكثر ما يؤتى به. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تعينوا الشيطان على أخيكم. فوقوع المعصية من العبد يتطلب منك أن تكثر من العناية به بنصيحة وإرشاد وقول طيب ومصاحبة بالحسنى، لعل الله أن يهديه على يديك. ثم تتعاون معه على ما فيه خير ونفع، إما له أو لأحد من المسلمين أو فيه نفع عام، انطلاقا من قول الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى، والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. ويتقرب الإنسان بالحرص على الحوائج العامة للمسلمين خصوصا في هذه البلاد. نحن نحتاج إلى مساجد للجالية، كثرة الجالية، نحتاج إلى مدارس، نحتاج إلى مقابر، نحتاج أمورا كثيرة. فلا بد من التعاون من أجل تحقيقها والحصول عليها واحتساب الأجر في بذل الأسباب لجلبها للمسلمين. متى اشتغل بعضنا في بعض سبا وقدحا وتجريحا خالفنا أدلة الشريعة التي تأمرنا بأن نكون إخوة، إنما المؤمنون إخوة. ومن
ومن مقتضى الأخوة التعاون على الخير والبر. وبالتالي نحرص على جمع كلمة المسلمين. إذا لم يكن بينهم تعاون فلا أقل من أن لا يكون بينهم تنافر. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. يصبر الإنسان على خطأ إخوانه عليه ويحتسب الأجر في هذا. واصبروا إن الله مع الصابرين، يعينهم ويمدهم. كذلك يقول الله عز وجل: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. لهم ماذا؟ عذاب عظيم. وبالتالي نجتنب أسباب الفرقة والاختلاف. ومن أعظم أسباب الفرقة والاختلاف التحزبات والعصبية لاسم أو قبيلة أو مذهب. إحنا ما عندنا إلا كتاب وسنة. كل من دعاك إلى جماعة أو تنظيم غير الكتاب والسنة فهذا غير مقبول. المسلمون الجامع بينهم هذا الدين. فأي حزب أو أي تجمع يجعل الولاء والبراء بناء عليه، من انضم معنا فهو منا، نثني عليه ونمدحه، ومن لم يكن فيه ذممناه وقدحنا فيه وسببناه وتكلمنا عليه، هذا ليس من الإسلام في شيء، هذا جاهلية. يقول الله عز وجل: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. ومن ثم فإننا نتقرب إلى الله عز وجل بترك مثل هذه التسميات وابتعاد المسلمين عن هذه التحزبات. لا بد أن يكون ولاؤنا وبراؤنا لله، فإن من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل عرى الإيمان. أما من أعطى لعصبية أو جاهلية أو اسم أو غير ذلك هذا لا يقبل منه وليس من الإسلام في شيء. ترى هذا معنى عظيم يغفل عنه كثير من الناس، وكونه انتسب إلى هذه التحزبات يكون مخطئا فيها لا يعني أننا نقوم به، فإن اسم الإيمان لا زال موجودا عنده، وبالتالي فنحن نحبه ونواليه، لكن نكره انتماءه لهذا الاسم وننصح ونشير عليه ونتكلم معه ونبين له الخطأ في جعله الولاء والبراء على ذلك الاسم. الله ولي الذين آمنوا، جميع الذين آمنوا وليهم الله. الولاية على نوعين، ولاية الله على نوعين: ولاية عامة تشمل كل مؤمن، وولاية خاصة لا تشمل إلا المؤمن المتقي. المؤمن المتقي، وهي مذكورة في قوله سبحانه. الولاية العامة مذكورة في قوله سبحانه: فالله ولي الذين آمنوا. والولاية الخاصة مذكورة في قوله جل وعلا: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون.
البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. هؤلاء هم الذين يسعدون في الدنيا ولو جاءتهم مصائب مرتاحون هادئوا البال قنعون بما آتاهم الله. غيرهم يحمس حمسه وهم يرجون من الله ما لا يرجوه غيرهم. ولذلك من خصال المؤمن في فرنسا وفي غير فرنسا أنه على يقين تام بأن الله معه، وأن الله سينصره، وأن الله سيؤيده، وأن الله مظهر دينه ولو كره الكافرون، وأن العاقبة الحميدة ستكون له في الدنيا والآخرة، والعاقبة للتقوى. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. الذي تكلم بهذا من هو؟ عاجز عن تحقيق وعده، جاهل بالعواقب، غير مدرك لما تكون عليه الأمور. لا والله لا والله لا والله حاشا الله. فهو القادر العليم الذي لا يعجزه شيء، وهو الصادق في خبره الذي لا يمكن أن يتخلف وعده. لكن الإشكالية فينا نحن، هل قمنا بإيماننا أو فرطنا وتهاونا؟ والمؤمن عندما يقوم بدينه يرجو الله والدار الآخرة، فتأتيه الدنيا وهي راغمة. نياتنا ليست للدنيا، نياتنا ايش؟ الآخرة، فتأتينا الدنيا وهي راغمة. ومن أعظم ما يكون به إيماننا استقامتنا على ديننا، فإن الذين استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. والاستقامة تكون بالمحافظة على شعائر الدين، ومن أعظمها إفراد الله بالعبادة. قلوبنا متعلقة بالله خوفا ورجاء ومحبة وتوكلا. لا تنصرف القلوب لأحد من الخلق، لا يدعو الإنسان أحدا من المخلوقين، وتوكل على الله. ومن أعظم أنواع الاستقامة فعل الصلاة، وأولاها صلاة الفرض، الصلوات الخمس تفعل جماعة في المساجد. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء